السلام عليكم la famille، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. بعدا اول حاجة غادي نقول لكم جمعه مباركة علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين يا ربي. واخا ما غاديش تكونوا كتشوفوا هذا الفيديو الجمعه، ما عارفاش انا بالضبط واش نحطوا اليوم بالضبط ولا حتى الغدا. donc غادي نقول لكم غير جمعه مباركة علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين، وباش ما كتمناو يا ربي. اليوم عيد المؤمنين، وانا في هذا النهار هذا جي عندي واحد الصديقة عزيزه جات من الطاليان، جات باش تشوف الحباب ديالها والعائلة ديالها والاصدقاء ديالها، وجاية عندي عارضه عليها اليوم. هي راه دوزات العطلة ديالها صافي، راه ما بقى لها والو، غادي تمشي في هاد الايام نيت غادي تمشي. وعرضت عليها هذا النهار هذا باش تجي عندي، دايرة لها كسيكسو وداكشي، وفي نفس الوقت دايرة لها واحد المفاجاه. ما غاديش نهضر، ما غنقول لكم والو حتى تشوفوا المفاجاة نتوما في الفيديو. بحالكم بحالها، يعني حتى تشوفوها بجوجكم مع بعضياتكم. هادشي اللي كاين la famille. غادي تغدى عندي وغادي ندير لها هذيك المفاجاة مورا الغدا. هادشي اللي كاين. donc اللي بغيت نقول لكم هو دعموا la vidéo باللايكات ديالكم، بالتعاليق ديالكم الزوينين اللي كيحفزوني، اللي كيفرحوني، اللي كيعجبوني كيف ديما، و partage مع العائلة ديالكم باش نضموا العائلة ديالنا وباش نزيدو نكبروا هاد العائلة ان شاء الله يا ربي. هادشي اللي كاين. المهم راه ماما هي اللي كدير كسكسو، ما خلاتنيش، قالت لي لا، كسكسو ديالك ماشي ديال الجماعة وديال الضياف. شوفوا راه ماما تحقري، وانا راه كسكسو ديالي زوين ما شاء الله. لا ما عندك ماشي هادشي، هي قالت لك لا خليني ندير كسكسو انا. هي دير شي حاجة هاد الايام حيت مسكينه حيدت عليها الكوزينه، قالت لي بقيت كتخليني ندير والو. ماما من داك النوع الحار اللي ما تيبغيش يجلس، خصو ضروري يدير شي حاجة وتبقى حازمة مسكينه سلطة ما تشقى به، ما عندهاش مشكل. المهم دابا راه يلاه بطرد كسكسو، بقيت معاه بكري شويه، راكم عارفين كسكسو كيبغي ترد شوية بكري وصافي. المهم ماشي بكري، وانما شوفوا تنهضر لكم ولا تنهضر لكم على بكري بكري ديالي انا. المهم قلت لكم دابا غنديكم الكوزينة، نشارك معكم القطط في الكوزينة ديال الكسكسو وداكشي. هادشي اللي كاين. وراه سلطان راه بحي تيلعب تيغني تيهضر هادشي. يلا خليكم معنا. اش كديري الوالده؟ الوالدة اش كديري؟ وانت كتشوفي اش كندير؟ شنو؟ كندير كسكس. وشنو اخر؟ هادي كتشوفي عاد ندير الكسكس، ندير الغدا. عطاك الله الصحة المهم، الله يحفظك، الله يخفيك علينا. غنديرو لكم ها كنتو كسكس بلدي، ها هو غنديرو لكم. واش هو فين البلدي الرومي؟ الرومي كيديروه بلا مطيشه. ايه. والبلدي لما كان مرغي وكان شوفوا البنات، نقول لكم واحد الحاجه. حنا كسكسو ديالنا راه déjà درت واحد النهار شاركتو معكم، بقاو عليا البنات ويلي شحال طماطيشه الحريره هادي. شوفوا راه كل بلاصة والاصل ديالها. لا ما كانتش فيه مطيشه نحسبوه بحال ديال العزا. ها انتم ديال العزا ما كتكونش كثير فيه مطيشه، ولكن كسكسو على حقه وطريقه. والناس هنا في سوس، في سوس وحتى عندنا حنا في الشياض ماما ياك. طريقه هو هذاك في الشياض ما عندنا بحال هكا طريقتو بحال سوس بلادنا. في الشياض ما راه عرفتي راه كيكثروا مطيشه باش كيجي داك الشيء مرغي. عرفتي راه ديك المريقه ديالو ملي تتخوى على داك الكسكسو كتجي خاطره وما كتسخيش بداك الكسكسو تهزي منه يديك. عرفتي حنا والله القسم شي حنا مشينا عند شي حد مثلا وحطينا كسكسو لقينا هناش في البلول ديالو الماء كيجري، ما تعجبناش داك الكسكسو، كتاكليه غير وكديري الصواب وصافي. كتشهي تشربي داك البلول عاد. ها كتحطي في الزليفات هكا داك البلول داير بكسكسو، واو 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 يا سلام. واو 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 واو. المهم كما كتشوفوا كثرت عليكم من هاد اللقطة هادي. ماما غير كتنقي الخضرة، ما خلاتنيش ندير كسكسو، قالت لي لا جي عندك صاحبتك خليني انا ندير كسكسو. ماما حره، ماما انا زعما الله يخطي عندنا الميمات ديالنا واللي ميته ليه الله يرحمها يا ربي، ياك الوالدة؟ هي اللي ميته الله يرحمها ويجعلها رحمه، واللي حي الله يطول عمره يشوفوا وليداتو وليدات ولادو يا ربي. كيف قلت لكم ماما انا حره تبارك الله، واخا ما كيعجبهاش داك الشقة ديالي انا وداك الشيء، تعجبها هي داك الشيء الحار، داك الشيء البلدي، فهمتوا؟ ماما راه شي حره. انا نعطيك انا لا عار بحال القليل، بحال داكشي ديال les salades، بحال صبري معاها. شي كيكة ياك مع الطويزنات ومع الكار. هات شي كسكسو. واحد بنادم راه كيهرس علينا هنايا، محيح غضبان مقلق. كانت حازمة ماما وحيح عليها باش تحطو، حطاتو هو محيح عاوتاني. ايوا صافي خليكم معنا. البنات شوفوا هذا اللي كتستعمل ماما، هذا الاتقان ياك ماما. هذا ولكن كسكسو الرقيق، ماشي هانتوما راه يبان لكم الرقيق، ماشي داك ال moyen ولا الغليظ. ملي كتزيد كتفوريه كيزيد كيغلاض. فهمتوا؟ هذا الرقيق لا، يعني كيجي في القياس، ولكن انا شوفوا انا كنحماق على حاجة وحده. شنو ماما؟ علاش كنحماق انا؟ شفتو رقيق؟ لا، من غير كسكسو، شنو اللي كيعجبني؟ باداز. بداز. عرفتي راه وحق الله زعما غادي نجمعوا. ناكل بداز يوميا وما نشبعش منه. 3 ايام ديما. غادي نجمعوا عليه عندك خالك. ان شاء الله يا إن شاء ربي. الله يا ان شاء الله يا ربي. عرفتي انا كنت نصيب بداز ناكل يوميا، وكنت ايامات طليله كنفيق بحال هكا كنقول ماما ماما عافاك فور ليا بداز. عرفتي في البداية ديالي ديال الدواء، فاش كنت كنشرب الدواء، عرفتي كتنعسي كتفيقي جيعانه، خصك غير ما تاكلي. ماما بداز، عرفتي ماما بداز، كتقولي والله بنيتي الله. ولكن دابا ملي كيكون جاي عندك الضيف ولا شي حاجة كتبغي ديري ليه، ما كتعرفيش بان واش كيعجبو بداز ولا لا، حيت انا دابا حنا بداز في الدار غير انا وماما والوالد واختي. ربيعة فاطمه. اختي كبيرة ما تتحملوش، راجل اختي ما كيحملوش، يعني فهمتوا؟ ولا درتي تيتقلق راجل اختي، الا درتي ليه بدات كيتقلق، فهمتوا؟ اختي حتى هي الكبيرة ما تتبغيش، انا لا. ولكن دابا نجي عندنا الناس غنديرو كسكسو ماشي مشكل. واخا عرفتي والله كون درتي ليا بدات الى احسن حاجه، احسن كاع من هادشي. لا. دابا السيدة جاية ماشي مشكل. مالنا غضبه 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 وتقلقوا. هو تبارك الله الطعام ديالنا راه طاب ما شاء الله، وغادي تسكي هنا. اشرف هو يلا فيقنا باش يتغدى معنا. ماما تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. قالت لي اجي وري، ها انتما القفال، ماما دايرة القفال، ماما راه بلديه قلت لكم قبيلة. شوفوا مريقه، وري ماما المريقه كي خاطره تبارك الله، شي كي خاطره. انا ما عندناش بعد ديك المريقه تكون الماء يجري قدامي ترن ترن. المهم شوفوا راه ما دوزتش معكم المراحل، حيت ماما جرات عليا قالت لي خرجي عليا، مع انا معريه شعري، خرجي عليا قالت لي كتسقي تحشميني في هذاك الكسكسو تلوحي ليا فيه شي زغبه. لا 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 لا، ما عنديش مع الشعر، شعري تابعاه كيما الفيق نجمعو. ماما كيما كتفيق مسكينه كدير داك زيف حياتي، اللباط. كنقول لي حنا اللباط. ايوا صافي ماما تسكي ونوريكم ديك الساعة تكسيريتنا. يلا خليكم معنا. وها هي الكسيريه ديالتنا تبارك الله ما شاء الله، الله يعطيك الصحة ميمتي، شكرا. هذه عطوا لشي ناس، الله يقبل يا ربي والله يصدق. وصافي والبليله ديالتنا، وغادي نصايبوا اللبن دابا في سميتو، ونحطوا الغدا ديالتنا وبصحتنا وراحتنا، واللي كتوحم تسمح لينا. رجعت معكم la famille. كما كتشوفوا دابا ظلام الحال، الليل هذا شي 8:30 ديال الليل هادي. ما بقيتش كملت معكم قبيلات حيت مشات السيدة داكشي باش. المهم غير باش نشرح لكم بالتفاصيل. دابا السيدة كانت عواله باش انها تغدى عندي انا وتعشى عند بنت خالتها، بنت خالتها اللي هي حتى هي زعما صديقه ديالي انا حتى انا. ايوا صافي من بعد ما تغدات عندي وخرجات مشات، صافي من بعد ما تغدات زعما داكشي انا كنت عواله باش انها تنقش مورا الغدا، نستغل ديك الوقيته حيت بنت خالتها عارضه عليها العشاء. صافي باش انا نستغل ديك الوقيته ديال مورا الغدا وتنقش ساعة ناجحة. قلت لكم la famille، ناجحة عامر عندها الكليانات بزاف، راكم عارفين تبارك الله على ناجحة زعما ما تتخواش من ال clients ما شاء الله عليها. صافي قالت لي راح ما نقدرش نجي عندك دابا، قالت لي حتى زعما مورا المغرب اللي زعما عندي خاوي. قلت لها صافي ماشي مشكل، قلت لها صافي حتى مورا الغدا. هي هذيك استغليت زعما باش انها تجي تتعشى عند سبته، وانا ما بغيتش نبين لها حيت هي كتحماق على الحنة، ما بغيتش نبين لها كاع راني جايبه لها النقاشه وداك الشيء، خليها لها مفاجاة. ايوا صافي دابا مع بنت هذا بنت خالتها حتى هي عارضه على العشاء زعما، حيت هي غدا غتشد الطريق للطاليان، وبنت خالتها عرض علينا حتى حنا زعما نتعشاو مجموعين وداك الشيء. وهي هذيك انا قلت النقاشه تجي دابا، هي انا جيت عندهم باش زعما نتجمعوا على العشاء وداك الشيء، ودرت مع النقاشه حتى هي تجي دابا هي باش نقش لها وداك الشيء. ايوا صافي المهم حنا جينا عندها دابا غير ندخلوا نصور لكم هكا القطط، ما غاديش نقدر نصور لكم الناس راكم عارفين، ولكن نصور لكم القطط وداك الشيء، نصور لكم النقش وهذا. غادي نحط لكم حتى النمرة ديال الناجحة اللي بغاتها وهذا، راكم déjà حطيتها لكم، وكا شي وحده اللي ما يلا شافتها ولا شي حاجة نحط لها النمرة ديالها وصافي. يلا خليكم معنا. تبارك الله عليك ناجحة ما شاء الله، حنا راه لن نتخلى عنك. انا اختي راه نقشك ما شاء الله. البنات راه غنخلي لا هكا دوري هكا العكس هكا. حنا كيف قلت لكم راه ناجحة راه ولات وحده منا، ما نتخلاوش على النقش ديالها. يا سلام، وراه غادي نخلي لكم نمرتها ياك البنات هكا au cas où بغاتها شي وحده ولا شي حاجة مرحبا بها. والانستغرام ديالها حتى هو فكرتني فيه، راه انا نسيت الانستغرام. ما شاء الله عليها كيف قلت لكم والله غزاله وتعامل، ولا حتى الاثمنه جد جد مناسبة، اللي عنده ينقش واللي ما عندوش ينقش ياك نجعه. انت مش نقيشه شحال غزاله، ومولاتها حتى هي راه غزاله. بصحتك.